ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ وحشني جدا جدا جدا. الفيديو ده انا عامله مخصوص علشان كذا حد بعت لي يسألني عن رأيي في مسلسل ما وراء الطبيعة. شوفوا، هو في إشكالية صراحة كبيرة موجودة. أي حد من قراء ما وراء الطبيعة الروايات سلسلة، آه، فهو صراحة صعب جدا يحكم بشكل موضوعي على المسلسل. احنا السلسله دي اتربينا معاها. يعني ايه؟ يعني مش مجرد ان انت قرات روايه وعجبتك وخلاص، لا. ده احنا كانت بتتعمل الاحداث وبتتعمل الحياه وبتتعمل التفاصيل واحنا معاها، فكاننا عشنا جوه الشخصيات. في اشكاليه شهيره انا قلتها في الفيديو اللي عدى. في اشكاليه شهيره جدا اللي هي اشكاليه ان انت لما بتقرا حاجه خيالك بيبني عوالم كتير وبيبني تفاصيل وبيبني تركيبه شخصيات وتركيبه نفسيه وتركيبه جسديه مش ضروري تكون هي اللي جاي في خيالي. الخيال مختلف هنا على مستوى القراءه. لما بتتحول الروايه في مطلق الامر لعمل مرئي، فبيبقى ده خيال المخرج او السيناريست او اللعبه اللي ما بينهم يعني. فده خيال خاص بيهم، فما ينفعش اقارنه بخيالي انا ولا بخيالك انت ولا بخيال المجموعه حتى. ده خيال المبدع. وبتتحول الروايه ساعتها لعمل مرئي. العمل المرئي ده وسيط تاني غير القراءه، فبيبقى مستوحى من الروايه لكن هو مش الروايه. وضربت مثل بنجيب محفوظ وعلاقته بالسيناريو وبالروايه، وممكن نرجع الفيديو اللي عنه. الاشكاليه الاكبر هنا ان احنا مش مجرد روايه قريناها عجبتنا، لا، دي روايه اتكونت واحنا بنقراها، فاحنا كنا عايشين كل تفاصيلها. فده بيخلي صعوبه اكتر في الطرح، فلازم نفصل. احنا بقى هنبص على المسلسل. آه، شوفوا، في اشكاليه تانية برضو موجوده. ايه؟ في العمل الابداعي في مطلق الامر بتبقى في مفهوم كده معروف اللي هو مفهوم البطل وضد البطل. يعني في واحد هو اللي محور الاحداث، وده بطل وليه صفات معينه، وهو اللي الاحداث بتحصل حواليه، والتحولات اللي بتحصل في الدراما بتحصل في الاساس ليه هو بشكل رئيسي. بتحصل برضه لناس تانيين فرعيين بس هو بشكل رئيسي. في قصاده مضاد البطل. مضاد البطل ده احيانا مش ضروري يكون شرير، بس في المعتاد هو الشرير اللي هو بيلعبه. الاثنين بيبقوا قصاد بعض، والمفترض ان الاثنين بيبقوا في قوه متقاربه جدا وفيهم حاجات متشابهه كمان، بس فيهم خلافات بقى، وهي التوجهات الاساس او حاجات من النوعيه ديت هي اللي بتخلي الصراع يحصل ما بين الاثنين. والصراع دوت هو اللي بيخلي الاحداث تحصل وتتطور. والصراع بيبقى قائم من الشخصيات، يعني الشخصيه دي ليها تركيبه معينه والشخصيه دي ليها تركيبه معينه، فيهم حاجات شبه بعض وفيها حاجات مختلفه عن بعض، والاثنين بيلعبوا في مناطق رماديه. يعني ايه؟ يعني مش اسود وابيض. عندهم مناطق قوه ومناطق ضعف، وده مناطق قوه ومناطق ضعف. ولما بيتقابلوا مناطق القوه مع مناطق القوه والضعف مع الضعف لازم تحصل دراما، اللي هي الاختلاف، الحاجات المتشابهه مع بعض والحاجات المختلفه مع بعض. فاهمين؟ لازم يكون في بينهم تشابه واختلاف، ولازم يكونوا في منطقه الرماديات، مش اسود صرف وابيض صرف. ممكن يكون رمادي غامق قريب من الاسود، وممكن يكون رمادي فاتح قريب من الابيض، بس هي في منطقه الرماديات دي اللي بتعمل الدراما الحقيقيه يعني، او القويه بلاش الحقيقيه. تمام؟ فهنا بقى صناع المسلسل احتاجوا لوجود مضاد بطل موجود طول الوقت وظاهر واضح في كل الاحداث. السلسله ما كانش فيها ده قوي، على الرغم من ان دكتور احمد يعني وضح ان لوسيفر فعلا هو يعني ضد رفعت طول الوقت، هو اللي واقف ضد، هو اللي بيحاول ضد رفعت. فبالتالي حتى السلسله قالت ان ضد البطل هو لوسيفر. هنا المسلسل حاول يخلي الضديه واضحه شويه، يخلي ضد البطل هنا اللي هو الشرير في المنطقه ديت يكون وجوده صريح اكتر. عشان كده يمكن اتوجد في الاعداد في الاساطير اللي قبل، مش الاساطير الاصليه اللي موجود فيها لوسيفر يعني. وده ما فيهوش مشكله. يعني انت تخيل معايا كل الاحداث اللي مر بيها رفعت، لو افترضنا ان اللي وراها فعلا لوسيفر. يعني لو افترضنا ان كل حدوته رعب بتحصل لرفعت لوسيفر بيلعبه، بس دكتور احمد ما قالش ده. ينفع؟ ينفع. خلاص، ده بتوجه يخلي العمليه بتاعت السيناريو ولا العمليه بتاعت الطرح الفني المرئي اظبط اريح. دي ما اعتقدش ان فيها ديت اي مشكله خالص. برضو البطل بيحتاج نفس الحركه مع شيراز بالمناسبه. وخلي بالك بقى من التكوين الدرامي بتاع ان احنا كنا بنحب بعض وبنعز بعض قوي، وبعد كده بنلاعب بعض وممكن نكون واقفين ضد بعض وفي حاله صراع ما بيننا وبين بعض.
بسبب حاجه مبنيه في الاصل جوه الدراما، ينفع طبعا. دي وجهه نظر مطروحه حلوه. الله اعلم ايه اللي هيحصل بعد كده في الاحداث يعني. بس الوجود ده البطل والمضاد البطل ده ينفع. التاني بقى، البطل في المعتاد بيبقى معاه مساعد البطل او الشخصيه الثانويه اللي بتساعده. لو بصينا مثلا في شيرلوك هولمز عنده واتسون، هيركيول بوار وعنده كابتن هاستنجز. كل واحد فيهم ليه مفترض المساعد بتاعه. حتى على المستوى المصري عندنا مثلا ادهم صبري معاه منى توفيق او الاخت الثانيه جيهان ديت، غير المساعدين التانيين مثلا لادري والجماعه دول. يعني انا اقصد ان دي تركيبه منطقيه. البطل يكون ليه المساعد بتاعه، الناس اللي بتبقى معاه، غير ان البطل يبقى له علاقه رومانسيه موجوده. ده مهم. فهنا موجود ده فين؟ في ماجي. برضه وجود ماجي، خلوا بالكم يا جماعه، وجود ماجي كان حقيقي جدا مع رفعت اسماعيل طول الوقت، حتى وهو مرتبط بكاميليا. حتى لما قرب فعليا يتجوز كاميليا، يعني خلاص كان هيتجوزها، لكن برضه وجود ماجي جواه كان حي جدا وحقيقي جدا طول الوقت. ده برضه بيخلي رفعت بني ادم اكتر، البني ادم اللي عنده الحب اللي مش نافع خالص وبيعرف يحب معاه حاجه تانية. ده بيحصل في الحياه، بس بيكون صادق برضه في الموضوع. فوجود ماجي هنا، هل ينفع ماجي تكون موجوده في كل الاحداث اللي ما كانتش موجوده فيها قبل كده؟ برضه ينفع. انا فاهم ان ده بيختلف مع المنظور اللي كان مكتوب في الاساس في الروايه في المؤسسه في السلسله، وفاهم ان ده ممكن يكون مختلف مع المنظور اللي احنا ركبناه جوه دماغنا كلنا الماجي. لكن هو ينفع، هو خيال مختلف لكن جوه النسق بتاع السلسله. يبقى ده عمل مستوحى من السلسله، ما ينفعش يكون ده هو الاعتراض اللي عندنا. نبص بعد كده بقى للي كسبانينه من السلسله، في مكسب خطير خطير وعظيم. ايه هو؟ اسم دكتور احمد دلوقتي محطوط على عمل مرئي على قدر لا باس به من الجوده، بيتشاف على مستوى العالم كله. انا صراحه ده بالنسبه لي كافي جدا لو هو لوحده، واكيد هيفتح باب لحاجات تانية كتير، واكيد هيفتح باب لاعمال كتير للدكتور. خلي بالكم، على الرغم من ان محبتي الشديده للسلسله، لكن هي مش في رايي الخاص مش اكتر كتابات الدكتور عبقريه والتزام وانضباط. انا مثلا احب سفاري جدا، ونفسي سفاري تتعمل، نفسي سفاري، وسفاري دي بقى عالميه عالميه، يعني عالميه، الناس جواها عالميين، يعني هتجيب حد من كل دوله. ده في حد ذاته اسطوري. انا مستنيها، نفسي تتعمل. اضافه ان الكتابه في ساعتها في رايي الخاص كانت اكثر نضجا واكثر انضباطا. يا سلام بقى لو بصينا الفانتازيا، يا سلام لو بعض اعمال منهم تحولت لافلام. الجاثوم اتعمل هنا، بس انا اعتقد ان الجاثوم تسمح بان هي تبقى فيلم مستقل اعتمادا على الكتابه الاصليه. نيجي بقى بعد كده نقطه تانية، انا عندي ثقه تامه ان اللي عاملين ده عاملينه بمنتهى الصدق وبمنتهى المحبه. القائمين على الصناعه دي، صناعه مسلسل ما وراء الطبيعه، طالعه من قلوبهم. ليه؟ كلهم ابناء للدكتور، كلهم تتلمذوا على قراءاته، كلهم بيحبوه جدا، كلهم قابلوه بشكل شخصي وقعدوا معاه بشكل شخصي وفهموا دماغه بشكل شخصي. واللي عاملينه ده عاملينه بكامل، واللي عاملينه ده عاملينه بكامل المحبه. انا متاكد من ده، ده في حد ذاته كافي. النيه الصادقه دي انا مؤمن بيها تماما. عندنا حاجتين يخلوا العملين دول قلناهم دلوقتي، دكتور احمد والنيه السابقه، يخليهم ليهم منطقه حلوه. غير بقى ان احنا لينا مكسب حقيقي ان في عمل عربي مصري طالع فعليا كانتاج لمنصه شاهد، اللي هي منصه عالميه العالم كله بيشوفها. انا طولت عليك وانا اسف، بس لازم اتكلم، انا حابب اتكلم في ده. نبص بقى بعد كده العمل على المستوى الفني، كل واحد يقيمه بقى على المستوى الفني، هو حر في ده. نتفق او نختلف على حاجات، في حاجات مبهره جدا، في حاجات كان ممكن تبقى احسن شويه، كانت هتبقى افضل، وكانت هتبقى في منطقه تانية. انا وجهه نظري كان الاحسن عندي ان يبقى في فصل شويه ما بين السيناريو وما بين الاخراج، يبقى واحد تاني غير الاستاذ عمرو، ان يبقى المؤثرات تبقى احسن شويه. لكن احنا قدامنا حاجات جميله جدا حصل، مستوى فني والله مش وحش، في مناطق حلوه جدا ومبهره جدا والعالم كله منبهر بيها، ويعني العالم كله شايفها حلوه، على الاقل خطوه مهمه بالنسبه لنا. يمكن طبعا لو قارناها باعمال تانية ممكن تكون مستواها، اعمال تانية عالميه ممكن تكون مستواها مش بالدرجه العاليه قوي، لكن هي خطوه اولى مهمه جدا جدا. يعني وانا بشكر استاذ عمرو سلامه، وبشكر كل الناس اللي موجودين فيها، وبشكر طاقه المحبه اللي وصلتني من الناس كلها والله اللي موجودين جوه الموضوع. اما اختلافنا او اتفاقنا فده شيء على المستوى الفني منطقي وصحي، لان ما فيش عمل متفق عليه تماما. الباتشينو ليه اعمال مش مختلفين عليه، ليوناردو دي كابريو ليه اعمال مختلفين عليه،
هم شايفينها وحشه، فما يزعلناش خالص. يعني في ناس ما بتحبش ستانلي كوبريك اللي الدكتور كان بيمدحه كتير بالمناسبه يعني. في ناس ما بتحبش تارانتينو اللي انا بحبه كتير جدا يعني. في ناس، كل حاجه فيها خلافيات، وفي حاجات خلافيات فنيه وخلافيات شخصيه وحاجات كتير. لكن انا بشكر كل القائمين على المسلسل على العمل دوت، وانا طولت عليكم جدا وانا اسف. وبشكر برضو صديقتي الصدوقه سما ابراهيم على دور رئيفه، واستاذ اللي كان عامل دور رضا، انا اسف نسيت الاسم خالص، هو استاذنا كلنا، انا بتجيلي في غيبوبه ذاكره. لا في حاجات كتيره حلوه جدا. وطبعا احمد امين، يعني مع احمد امين انا حابه جدا. اختلاف حوالين تركيبه شخصيه رفعت ده موضوع تاني. الاختلاف حوالين تركيبه شخصيه رفعت، يعني اصل برضو التركيبه ديت احنا بنقراها. يعني رفعت هو سوداوي شويه، ساخر شويه، يعني احيانا بيبقى سلبي واحيانا بيبقى ايجابي، مش بيعتمد على دماغه شويه، واحيانا بيحاول يعتمد على قدراته العضليه بس بتفشل في المعتاد. طيب المنطقه دي الدرجه بتاعتها ايه؟ الله اعلم، كل واحد وتخيله. انا بقرا مثلا فاشوف الحته الساخره اقول ده رفعت ده كوميديان عظيم، هي اللي منوره قصاده. واحد تاني يقرا الحته يقول ده سوداوي. واحد ممكن يفكر ان هو واحد سوداوي ملول وبيتكلم، حتى ما بيرمي افيه بيرميه وهو محبط جدا ومقفول. ينفع؟ طبعا ينفع. لكن ما نقدرش نلوم اي واحد خياله مختلف عن التاني في دي. دي درجات في الموضوع، درجه في الملل ودرجه في السخريه ودرجه في الهزار. ما نقدرش نلوم اي حد بيختلف مع ده او بيتفق معاه. والله انا اسف تاني ان انا طولت معاكم، بس وبشكر جدا استاذ عمرو سلامه وكل القائمين على الموضوع، استاذ محمد حفظي ونتفليكس وابناء دكتور احمد. ويا جماعه دي خطوه مهمه جدا جدا، ما نطفيهاش، ما نطفيهاش بتفكيرنا يعني. معلش نضيق تفكيرنا شويه، لان تفكيرنا مفترض يكون اوسع من ده، نشوف الحاجات الحلوه في الموضوع. في حاجات حلوه كتير كتير. بشكركم كلكم واسف جدا ان انا طولت عليكم بالشكل دوت، لكن انا حبيت اقول راي عابر و... وطبعا ليكم ان انتم تتجاهلوه تماما يعني. الله يرحمك يا دكتور احمد ويكتب لك المغفره والجنه. وبقدر محبتنا ليك وافتقادنا ليك حاليا، وبقدر رغبتنا ان انت كنت تكون موجود وتشوف عملك دوت وهو طالع للنور وكل سنه وانتم طيبين، وان شاء الله هنتقابل كتير في حاجات حلوه كتير ان شاء الله. كل سنه وانتم طيبين.